الله تنورك ولي لي الدراري. بارك الله. تهكبط ولد القحبه، وليتي تتجرأ، وليتي تتجرأ ولد القحبه. شي قلت لك؟ وليتي تتجرأ ولد القحبه، تهصوص، وليتي تحب كرك منا، باغي تطلع على غفله. هبط لطبون دمك. شي قلت لكم؟ هبط يا ولد، ماشي انت، ماشي على التحصمص، زاوية على التحصمص، خليك ولا سي ناحول. صراحه. تا هو ولا باغي يطلع، تا هو على غفله، تا هو منا ولا جاي باغي شي يطلع. قلت لكم؟ خورتوني. هاد صارة هادي. خورتوني. سمحوا لي على تخسر الهضرة اللي سمعتو، ولكن هذا الفيديو استفزني بزاف. خاصك تعرف اخويا حموده، راه ما غاديش نعيشو فيها ديما، تيق بيا. داكشي علاش اخويا حاول تعيش بكرامتك وعطي قيمة لراسك، وما تبقاش تعطي الفرصة لهياطك والحتاله ديال المجتمع انهم يبهدلوا فيك بالطريقة هذه. هادشي كامل علاش؟ على قبل ال buzz، فهمتي؟ حتى الله ينعل دين مو هاد ال buzz هذا اللي غيخليني انا يجي واحد هيطوكي موسخ عايش في السطح، والديه اللي تحت منه نهار وما طال وما كيسمعوا في الهضرة من الحزام من التحت. عرفتي ملي كنهضر على الحزام من التحت دخلها لدماغك. واحد عايش في السطح والديه تحت منه 8 السوايع ديال ال live وما كيسمعوا تخسر الهضرة. يعني واحد ما كيحترمش والديه بغيتي يحترمك نتايا، دخلتي عنده للديسكورد بدا كيسب لك في والديك وبهدلك اصاحبي قدام هذوك البياضق اللي كانوا معاه في الديسكورد. حتى شكون هما يكونوا في ملك الله؟ لا داك ناحو، لا داك الصابيري، لا داك فودكا، لا دوك اللي كانوا طالعين معاه، كلهم انا بالنسبة لي حتاله ديال المجتمع، فهمتيني؟ ما كيزيدوني، ما كينقصوني، ما كيفيدوني بحتى شي حاجة باش تعرفها. داكشي علاش اخويا حموده تفكر الهضرة اللي تقالت في ال disque ديال ستروما ديال بو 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 بو، قال لك درتها بيدي ما لحست لا بشر لا دولة، كنبوس يدي recto verso وكنقول الحمد لله. شي لا مشيتي شي نهار درتي ال buzz وتشهرتي، ما غاديش يقولوا راه هذاك تشهر بسبب المحتوى ديالو ولا بسبب طريقه الالقاء ديالو، لا غيقولوا الياس المالكي هو اللي شهرو. داكشي علاش انا الحمد لله ما كنتسنى حتى شي influenceur كما كان النوع ديالو في المغرب يطلعني معاه، ولا حتى اللي كيعطيني شي حاجة الله ينعلم مو الوالدين يزيدها في راسو. المهم نبقى بكرامتي ونبقى بقيمتي ونبقى ديما هاز ال drapeau، ما نبقاش نعطي الفرصة للهياطك انهم يسبوا ليا والديا ويعايروني وينقصوا من القيمة ديالي ويقمعوني. هادشي كامل على قبل ال buzz. كنتمنى تفهمني اخويا حموده. السلام عليكم.